السلام عليكم الاخوان متتبعين قناة الحواندي. اليوم عندنا البياسة هادي 125، عندنا الماكينة هادي 125 فيها كتزيد فيها واحد ال défaut. وتحية الشاكلايت فكرتكم نشارككم هاد المعلومة. الموتور مفيهش compresseur، حلو كنصور لكم ال défaut مناش. المهم دابا حنا غادي نشوفو culasse. هذا هو ال soupape اللي تفرم، هو هذا ديال l'admission ديال l'essence. هذا الموتور واحد تيبقى الموتور عندو مفيهش compresseur، تيبقى يشد ليه ralenti تيطور به، هي فين تيعواج. شد هكا اخويا هكا الانسان تيبقى قاعد الموتور كيبقى يشد ليه ralenti تيبقى غادي يقول عادي، وراه ماشي عادي، تيعوج ال soupape. لا ديك الساعة كلشي يكون في الاول، فاش ديك 15 يوم الاولى ولا شحال، فاش الايامات الاولى كون 3 ايام ولا 4 ايام مابقاش موتور يشد ralenti وجيتي راقبتيه ما عندكش مشكل. المشكل انك دابا منين انت خليتي الموتور الليل تسهيلت في ديك اليوم غدا اليوم غدا ومن شفتو كاع عند هذاك ما ماشي مشكل. يعني مرحبا، انا جيتي البلاد في اليوم ما يجيكش الرواح. جيتي عند الهواندي. ايوا سيدي الله يسخر. ها هو انا شتيه شتيه شتي كيعواج. عندك قربوا التليفون صور المشاهدين. هانت غتجيب داك البيض ابيض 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 كحوليه. شتي كحوليه؟ شتيها؟ تما من عواج كاين العوجه ديال ال soupape. شفت لك راه ليها شي العوجه قداش، شي العوجه قداش فيه، شي العوجه قداش فيه. الجوانه d'origine لا d'origine بقى standard بياس. المهم غادي نديرو ليه صوبابات ومونتيهم. لا ما فهمتش. لا نوريك هنا باش تفهم انت وتفهمو حتى المشاهدين تاعو. شوف السياج ديال ال soupape كي واقع لها، شفتيها كحالت. ماشي انا فين حارق هنا. شوف السياج هو هذا السيندر، بس السياج هذاك ديال ال soupape. ماشي غادي نكرطوه نقيوه. ال soupape الاخر عوج. ديال l'essence غنردو ديال الشكل. هو بخير هانية مزيان. الله يحفظكم. موجود. نديرو ملي لقينا ال soupape ديالها غادي نمونتيو ال culasse، لقينا هداك الشيء غادي نمونتيوه هادي النتيجة ان شاء الله. يلا 120. هذا نمونتيو ال culasse نلاحظو غادي نبلاصيو ان شاء الله. هنا ال compression. وايلي الواقف كاين مصور عندك طار double ديال الوضع. ال compression دابا مزيان. اللي مونتينا، غادي نديرو لها en marche. بسم الله، بسم الله. غادي الحال على حقها وطريقها صنادية. المهم واحد المسألة بالنسبة للناس اللي ما تيشدش عندهم ال moteur la ralenti، تيولي تيكون الموتور تيشد la ralenti، ما بيه ما عليه حتى واحد، تيولي تيبقى شي بيشد la ralenti، تيقول عادي راه ماشي لعبه، ولكن هو ملي تيبقى غادي كاين مشكل ال soupape تيتزير، ملي تيتزير تيطلع عند ال réglage ديال ال clébitor، فهمتي؟ تيبقى مزير، ملي تيبقى مزير تيعواج، تيعواج، ملي تيجي كاع تيريكلي كاع ال soupape تيبقاش الموتور فيه complet، واخا تضطر انك خصك تحل تبدل ال soupape ضروري. انت كتكون عندك مسالة بسيطة تتولي انت حال الموتور. اللهم من الاحسن كيتفادى من ال départ et شاف الموتور بدا ralenti، يمشي عند شي cycliste يبدل ليه، يريكل ليه ال soupape من ال départ من برا، حاله ساهله ماشي شي حاجه. هذا راه واحد الصديق مشى عند واحد الاخ، قال له ودي مول هذا الموتور نيت، قال له ودي شوف هذا الموتور ما تيجي ralenti، قال ليه من الكربيراتور، هو الموتور ما فيهش compression، قال ليه من الكربيراتور. قلت هذا ودي هذا راه بغا يسوقك في هذا الكربيراتور هادي، يعني ودي بغا يسوقك في هذا الكربيراتور هادي، بغا يسوقك في هاد origine هادي، بغا يسوقك في هاد PS 20 عشقها ويحيدها لي. ايوا الانسان الله يهدي ما خلق، والله تعالى يتجاوز علينا جميعا. المهم بس هي الحقه وطريقه غادية. طاقة marche، ما يضار معاه ما والو، طاقة marche، يسخر ليه. المهم ما تنساوش تصليو على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.